روح على سيدي اخضر، روح. اهلا وسهلا مرحبا. قدوة ان شاء الله رانا في الجمعة ان شاء الله. اللي مهتم بالامر يجينا قدوة ان شاء الله الجمعة صباح حتى ل 12 رانا مسكرين، من ل 12 لهيه رانا يسمونا. اصبر نشعلوا الضويو الزين هذيك. هذه الله يبارك راكم شفتوها، ايوه هذه راها الله يبارك، هذه يسموها كونغو. روح من هنا، روح قبل من روح، شد هاك، شد عليا هاك، شد هكذا باه نكذبوا عليهم شوية. سعفني بشوية وانت باصيلي وانا ندخل في الكور. هذه راك تشوف فيها الله يبارك، شريناها على واحد ميغري. ميغري هذا بكري في 98 جا هنايا طاح en panne، شرينا له قهوة، قهوة عندنا وعجبته القهوة، قالنا نتوما رجاله زينين، كنت انا والاخضر، قالنا نبيع لكم الكروس، شريناها ب 400 الماء. واش يكذب؟ والله ما يكذبش والو، راجل راه هذه راه la toute فيها PV، la toute فيها كاع زقايق. البراد ها بسلامته، ها هو ال tuyau تاعو هنا، الموتور خيرات ربي، صاروا هازين، صندوق الله يبارك، سكر كونغو فيتري، هاي وين فيها هي وهي هلاك فتحات. وعندنا سبار هذا راه عندنا هنا في عين وسارة ولا زين. هذه راه 99 ID 7 carte grise، كواعطها كاع حاضرين. هذا هو فتحوا centralisé ولا تسكروا فيه، افتح. وعندنا افيو هذه وين 90 مليون. هذه série تاع رود جديد في ربعه جدد. ها سنش والو كلش الله يبارك، tableau salon كذا الله يبارك، داخل هنا ما تخلط والو، choc ثاني ما كاش، صندوق double V ها والله غا جديد الله يبارك، ما تخلط والو كاع. خريده احنا رانا ماناش نقولوا في جديد، ماكش تشري في جديد. وجماعه اللي راهم يحوسوا على كروسه double V بسومه تاع وحده خرده ما كانش. حنا رانا نشرو في الخريدات ونبيعوا في الخريدات، وهذا واش طقنا، هذا واش لقينا في السوق رانا نجيبو. افتح لي capot تاع هذا الحي هذا. عندنا هذه سبارك ثاني موافقة وزينه، choc ما فيهاش. استنى نفتح ال capot. ايه هذه هنا ال choc ما كانش والو، تبعها كاع عزيزي المشاهد كيما راك تشوف فيه. صحيح والو، سطحه ما فيهاش، الداخل ما فيهاش، ال choc ما فيهاش، سومه ثاني ولا غير خايده. هاي والله الداخل والو، دقادقها كاع زينين، موتور خيرات، الباطا فيها ال deuxième قال يطيح، قال يطيح، انا مازال ما سيتها. فيها série تاع رود، ال peinture فيها حوايج على برا. السعر ثاني ولا غراها بالخايده كاع كان والو كاع. ها الصالو تاعها طويل والو صالو الله يبارك. ال deuxième ثاني تشد ما يطيحش. اصبر نكوبي على ذاك قبل. ايوه صحيت. deuxième ايه شدو ما تقمش، تبقى شادو سما دير واحد. هي ال deuxième اصلا تاع ايه. هذا راه عندنا هنا فيها نقايرات تاع فروه، خريده تاع زوالي. هذه ثاني تشريها للمدام وتقضي صوالحك بها، وهذه وين ثاني تشريها تقضي بها صوالحك. اسعار ثاني راه في متناول الجميع. تقدروا تقارنوا الاسعار تاعنا بالاسعار تاع الناس الاخرين مع الباجات الاخرين. حنا هذو كي نقولوا كي تقولوها غالية غالية ما تباعش، بصح حنا رانا نبيعوا فيهم، ال matériel تاعنا رانا نشوفوا فيه راه يمشي ويروح وما عندنا حتى مشكل. المهم السعر تاع هذه 95 مليون برك. هذه 95 99 l'année تاعها، البيعة تاعها 95 مليون برك. هذا مك هايلة، كوكاكولا انيقه، سيارة زينة تاع زوال، المنوض الناقره الله يبارك. صح عندنا هذه هي وينه سبارك، راكم عارفين شحال تسوى، راه كاين تاع 100 105 115 120 130 حتى وصلت حتى ل 160 170. سبارك اللي كانت تسوى 50 مليون، وهذه رانا مساعدين الزوالي واللي حاب يركب ويقضي صوالحه رانا داير لها سومه زينة. هاي 78 مليون. ها واش رايكم؟ واش 78 مليون؟ روح حوس عليها في السوق انت. 2009 choc بال garantie ما فيهاش. يا الربح راح نبيع لك الموطو وارواح ماروتي كاين. هذه 78 مليون. احنا ما قلنا لا 80 الاول، ما قلنا 80، ما قلنا 85 الاول. هذا رانا نبيعوا فيها ب 78. اللي مهتم بالامر يجي. عندنا هذيك الاخرى 90 مليون. مرحبا بالجميع وربي يحفظ خاوتي. سهلة بخويا، روح ابني، روح يا وجه الخير، روح. سهلة سهلة بحبيبي. هاي الشباب نشتيكم هكذا كي نزل بكم ولا غنفرح بكم. اي ربي يحفظكم ان شاء الله.